قصة المباراة، ناس تتكلم على طرد أيمن حسين وتعتبر قرار الحكم كان ظالم وقاسي، بالمقابل ناس التهت بالنتيجة وردات الفعل، لكن راح نوضح لكم بفيديو يوضح يعني أحقية الحكم بهذا القرار. احنا ربما بالبداية ما شفنا التفاصيل، اتهمنا الحكم انه مجرد احتفال او استفزاز، الجانب الاردني ايضا عمل بنفس الاحتفال، لكن هذا الفيديو اللي راح نعرضه الان يوضح حقيقة لماذا طرد ايمن حسين، لماذا اتخذ الحكم هذا القرار. قرار الحكم صحيح 100%، وراح تشوفون الحكم اثناء احتفال ايمن حسين كم مرة طالب اللاعب انه يدخل للمباراة، صفر اكثر من مرة، لكن ايمن تاخر بالاحتفال وتاخر مرة ثانية وثم دخل للملعب مع تنبيهات الحكم واحتفل مرة اخرى، وبالتالي قرار الحكم كان صائب. خلونا نشوف هذا الفيديو.